أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان فبأي ربكما تكذبان سبحان الله مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله
لا إله إلا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمنت بالله صدق الله